في نهارك العادي راه ماشي غير كدوز الوقت، راك كتشكل دماغك كل نهار. كاينين عادات صغار باينين عاديين، ولكن في الحقيقة هما رسائل كتعاودهم لدماغك، إما قوي أو ضعيف. واش عمرك فكرت أن أخطر حاجة كتأثر عليك ماشي المشاكل الكبيرة، ولكن داكشي الصغير اللي كتعاودو كل يوم بلا ما تحس؟ خليني نهضر معك بصراحة. أولا، ملي كتخرج من دارك بلا فطور راك كتقول لدماغك خدم بلا طاقة، وهنا كيبدا التركيز كيطيح والتفكير كيولي ثقيل. ثانيا، ملي كتكثر في الماكلة ماشي غير كتعمر كرشك، راك كتقل حتى على دماغك وكيولي خدام ببطء. ثالثا، التدخين راه ماشي غير كيضر الرية، راه كيمس الخلايا ديال الدماغ.